الفيديو تاع اليوم حيكون différent على les vidéos اللي موالفه نديرهم. اليوم حنهضروا على جهاز تاع العروسة على حساب l'expérience ديالي. الحاجة الاولى les couvre-lits يكونوا ثلاثة ولا اربعة. ثلاثة يكونوا simples. واش معناتها simple؟ معناتها تقدري تفرشيهم tous les jours، وواحد تفرشيه نهار العرس يكون spécial. ومن بعد راكم رايحين تشوفوا في la vidéo اللي ديتو انايا في عرسي. هادوك ثلاثة simples انا ننصحكم تدو خفاف، ما تدوهمش، ما تدوهم رقاق، ما تدوهمش خشان، ما تدوهمش خشان كيما la couette اللي جايين كيما la couette، parce que اللي اذا ما عندكش بلاصة في دارك eh ben ما راكيش رايحة تلقاي وين تحطيهم، حيشدولك بزاف البلاص. Alors de préférence des 3 couvre-lits يكونوا رقاق، ولا دي زوج رقاق واحد خشين مع واحد تاع اللي تفرشيه نهار ليلة العرس. زوج couvertures ولا وحده انتي ومقدورك. Deux couettes ولا وحده couette. انا les couettes ننصحكم تدو، ما تدوش هذيك البيضة، دو deux couettes. الا ديتو زوج دو deux couettes يكونوا فيهم les couleurs باش تقدري تفرشيه في الفراش، تقدري تفرشيه فوق البنك ديالك في بلاصة ال couvre-lit. وكي تشرو drap cache-couette تقدروا تاني تدخلوهم لداخل. Les draps ننصحكم تدو 3 ولا 5. 3 يكونوا 3 parures de draps simples، وزوج يكونوا des parures de draps cache-couette، معناتها اللي تقدري تدخلي la couette داخلو. Descente de lit، ال rideau مع ال cache-rideau ديالو. تقدري تدي un seul تقدري تدي deux rideaux مع واحد cache-rideau. تقدري تدي deux rideaux يكونوا واحد blanc واحد يكون بيج، وال cache-rideau يكون une couleur تخرج معاهم على حساب les couvre-lits اللي عندك. الحاف ولا البساط، انا ما ديتش الحاف ولا البساط parce que حنا في عوايدنا ما ندوهمش. Alors الا نتوما في عوايدكم تدوهم، شوفي نتيا شحال من بساط تدو في عوايدكم. المطارح تدي زوج ولا اكثر على حساب عوايدكم. واذا تاني راكي رايحة تسكني مع دار شيخك ولا وحدك. الا حتسكني مع دار شيخك ما كان له تدي، الا حتسكني وحدك تدي. وكاين اللي تاني ما يحبوش يدو مطارح، يحبوا يدو un salon واجد direct. Alors الا ديتي المطارح تدي معاهم الشوره اللي تخرج معاهم مع ال tapis تاعها. Le rideau تقدري تاني تزيدي تدي le rideau تاني اللي يخرج مع الشوره هذيك. Les plaids كيما هذا اللي هو يبان لكم. تحبي تدي واحد تحبي تدي زوج. هادو هما les plaids، هما c'est des couvertures يكونوا vraiment رقاق هكذايا. تاني تقدري تدي معاك المخايد اللي تزيني بهم البنك تاعك، ما راكيش obligée تديهم، mais بصح الا حبيتي هكا تزيني البنك تاعك تدي هكا مخايد كيما هادوما اللي راهم يبانو في les photos. زربيه تاع المطبخ، tapis de cuisine اذا حتسكني وحدك. Les tapis de bain، زرابي تاع la salle de bain. زربيه تاع الصلاة مع اللبسه اللي تلبسيها في الصلاة، la tenue تاع الصلاة باش تصلي بها. سرابت هادوك moyennes 4، تدي منهم 4، ما كان لا تكتري parce que كي قادرة تشري plus tard ويخرجوا d'autres modèles. وزوج يكونوا كبار، تقدري par exemple تدي وحده كبيرة مع وحده صغيرة تاعها لراجلك، ووحده كبيرة. مع وحده صغيرة تاعها تكون ليك، وتزيدي زوج moyennes، un assorti de bain وسربيته تاع البحر اذا حتزوجي في الصيف. J'espère que ما نسيت والو، واذا نسيت كاش حاجة فكروني بها في les commentaires باش نكتبها في la barre de description. وخليت لكم la liste complète هنايا في la fin de la vidéo، تقدروا ديروا capture d'écran، راهي مكتوبة en français وراهي مكتوبة en arabe. واذا عجبتكم la vidéo bien sûr ما تنساوش تبارطاجيوها وتابونيو، و surtout تفعلوا الجرس باش يلحقوكم les vidéos ديالي الاخرين، وما تنساوش ديروا like.